Salam everybody, salam dikhom kemit anihum. Welcome back to my channel. Welcome back to the green tea. Green tea setlo. لما عندي دس زيلن لو حواتي معري. انتي سوق ديتاكس سريحي افتحت channel لي على ناي ديتاكس ناي أكلاتنا مصري دون واحد زلنا ديو قال أيكا بليز أبزلا حد سبدي خلت سبدين حاتي تنان نيرن بزعوا خبدي كم يجري في إيو بتعمي جيج فوزني نير مش كبدي بتعمي كل اللي فقد حكمنا نقل ملنا كل اللي تفضل يخم بزحتكم مالتيو كان محد صريح نيرن ناي كبدي كم يجري خمسة فأخوجن أي رأخنا أني خند مثلني سبات أبزل خن تراجع جامي زسرح هو فيديو حتى نسبات لخن أجد أمي جيزيس إني أي سرح هو أنت فيديو أني حجيجن أفتحيري كيتشن تبل أو سريح الكنا له لك كم أنداسته خي كبديت فيه كبد من فحت زجبر الكن سبات ديو دم واحد زلكن سبات بدم واحد تشجرة سبات ديخن ناي جز كن قلم لزلكن دي عنفور ديو قلم لزلكن ديو ناي كبدت أجم إن جنرال زلكن ديو بليز كيركن تناتي ingredient شرجيرة كنا له هفتناتي حنتي channel ناي مقبل مالتيو حجي لو ما أنتي post جيرة أو غير كن تشجبرة interested زخون كن سبات مالتيو لو ما أنتي بزعبة من تاينا خنزارب بزعبة حتى زمت أني بإنستغرام بزعبة سينجل مامي خزارب لو ما أنتي كميريو أنا سينجل مام مخانس كميو نايب حكي exactly كميو تسمعني لو ما أنتي إزي نخلاتنا زوكل أيكونن نخلاتنا سينجل مامات زوكل أيكونن أنا كم هرمون كم هيري كمي يرخبو تناتي هيوت كم سينجل مام كميو نعاي خكافل مالتيو زاربو إيجن بزعوايو نخلن دك أنستيو سينجل مام زخنا كوكل أيكلني مخنياتو كلاتنا نناتنا نابرا لنا نناتنا كايدا لنا بقومت أنكا قالي أنسى لسه قلعو قالي أنكل تقلعو قالي نحاد قلعو زلنا لنا ولا تناورات هاجر زل خايون كومبليت لس لزفلا لما عليتو سلازي بإنستغرام زحاتة تاني أحواتي اللوا سلازي نعن ملسي حزيلن متقله in general زي topic زي كسمعو interested زخونكم سباتكا أبزي تصنحو مالتيو مجمرة انتايسكي شهية حزيو متقل جايس بزربات راح شهية كيسة تخوو زي حيلو زي فيديو خساب زودو شعبك أزحول شهية ساتي لوم جن أمون قن داسة تخوو ندحر تزاري بي يقريتا كبرلي اوكي كنجمرينا مالتيو اتي مجمريا انا حتصير ملس ندحر كملس كويني كميو انا سيس كم سينجل مامس كمي يري انا نفسي وي كميو خبيدو حتصير ديو ولس فان ديو قال ندحر لكم حاتيتكمني سينجل مام نتم دخومات يكونن حواتي ماري سينجل مام كان مخان كنت ازي فيديو زخت سمع لكن سينجل مام مخان ناتو تصبق اللو ناتو advantage اللو ناتو disadvantage اللو حجب زي أنا honest خويني زي زارب زلخو just بك ألك كمي مخانو إتي honest زخوني information يو مالتيو سوخا خب علي ناتي experience مالتيو إتي حدا نمتى خو مزب زلخا single مام مخان ندخو مات أيكونني حواتي معاري اندحر بتعمي مشالو strong كتكون لك single mom ندحر كتكون كينكا emotionally physically financially mentally إزيهم كلهم strong كتكون كتقل لك مالتيو بتدقت ريقو كل جزء نتصبرقو أيكونن it's very completely different story مالتيو اندحر برتع خاجن ندحر برتعي خانا زوم كلهم زبلك نزلخو ماستر ندحر غير كايوم جن طعميو ناصنت اللو فريدم اللو كم دلاي كاي خاتخون بعلها اتي خازو زبلك يله وصي خازبلك يله ازي تناتو تصبق غون مالتيو جن كافتناتو تصبق غون خا اتي ناتو حما غوني يبزح مالتيو نابنت زخونه صقم ندحر مصيكا اب لايف بعلها يا خاتغوت محواتي معري first of all اتي single mom مخان تنا برخات راح زي كون زخب دكا بدقز مصكا judgment لو مالتيو تري ويهم ابنات نحبره تسبت راح سي حانت قال نستي سينجل ندحر كوينا سينجل ما من دحر كوينا
كمية بخمية سينجل مام كوينا بخمي ملكي عاب زلاتو درجة سينجل كتكون سينجل عدي كتكون بقيعة كيف ولا تخلو عندي تقر لهم نابيهم ناب جاج مقباريهم زقدمهم إن جنرال مالتيو سلازي عندي اتلعلي تنابرخا لعلي تنقركا ادخلوا ساعات هرتر إلكا تحلفون نابرا كي أكل ببيتسب زمت تتعنو له بحبرتسب زمت جاجمنت له قال مالتيو سلازي نزخت كتكلا علىكن مالتيو بفلاي اتي ان مشالو emotionally strong زي كون كنسبات مالتيو نزيك كتكلا لكن بسبب زمتكن جاجمنت دي وبقال زمتكن جاجمنت دي نسيت راح يكون كله بعل خيخا تخلو كله بعل خيخا نقول مشيتن نايدك حلفنت نسخات سلازلخا وي نسخ سلازلخي كله ازي ولا نسينجل داد زملكتي قد نسينجل داد ما راح يكون مالتي ولا سينجل داد وانتخونكم ان جنرال امناتنا حبرتسب سينجل مام تزي كوين سينجل داد تراي يفلطني ندعي منالبات كابشي حدا خو نخلم به جن كلون سلازخلو ذا سيم ستراغل يم زحالفو مالتي حجي ان جنرال انت يخبلك اندلي سينجل مام نعي حق زربا اي كبدنن اتي زخبده حجي اي كبدن كم مجمر يكون اتي زخبده تصنكر غيزي حليفه يعني ابي قاسو تي اب سرح زينورو غيزي اب سدت كويني كسرحلو زي كل غيزي ولا حتى امارات زي نبرن غيزي شعي انتي قندي ناي سينجل مام استماقيريو مالتي حق زربا سدتي لي اب اوستراليا الى خابزه اتوغن مخنياتو محنت معلتي امارير ايفلطني اب هيوتي مولو مالتي بنورمال نجر كم سمت انك تمار تخليها جن ديب زخوني امارير يفلطني بقى مشالو بطعمي بقى امارير يفلطني منتاي انا زحالفكو ما نمسك حلف ما نقول نسيت تحلف اي منني انا مالتي سلازي كلمتي سينجل مام طعم مسيلكن سينجل كتكونات حاسبه سبات اندحر لكن كينكن سينجل اي تكون اي بلكن اني مخنياتو تناتكن هيوس سلازي فوتو توكسيك زخونه سو اي اندحر لكن كوينو ابيسب زخونه سو اي اندحر لكن كوينو فتحو جن مس فتحخنا جن سينجل مام كمي مخانه جن لو معنتي نغركنا لكم مالت سلازي كاكلوتي عادت مرصا اتي توكسيك سو اي كندحشكن وي سينجل مام كيكن من بعد كابزي انكلتين كتمرصا يز نغركن زلكم مالتي سلازي سينجل مام كبيديو مستوكسيك سو اي منبر كبيديو سلازي نعاخن سلاز ملكت كمي تحالفه لخن بزي قدس نعاخن سلاز ملكت اتمرجا نعاخني انا ازي حشكن ناي كونكن الى زبلكن زلخو مالتيو ناي سينجل مام نابرا لعلي توكسيك سو اي كون خلي حدا غيزي كابت توكسيك سو اي ويكا كابت توكسيك بعل بيت منبر كا سينجل مام كتكون مرصلو خستايلو مالتي اذا قد كمناتكن تنكاري مالتيو بهيوت بقليلو زيت الشنفا دك انستيون دحر كوينكن سينجل مام كتكونا تخلاخن تدا زي اللي بنشتي نغير تبخي عند دحر كوينكن بنشتي نغير تنصرصرا مخنيات خندي دك انستي انا زفلط مالتي كلتا سلسته قلع حيزن مولو معلتي كبخيا زوعلا اب ستريس اب ጭንቀት اب زي تدلي ولفتا زات والله بزحات مالتي كندي كالوا بطعمي طنكاراتات مالتي بنت إسن زوجة كندي جاكانو يفلت مالتي سلازي كل جزء تن سينجل ماما تعمي خبلا خن خلاين جن هو تعمي ناس إنها اللوي خمد الله كأخذ خون جن اتي بدحري أزمة كبيت نجركن أي نجر خنين مبزحتين مالتي منياتو ناي تمرت دقخن بعل خن تشفنا ناي جزخراي كن بعل خن تشفنا ناي جزخراي ستاندر بيلكن مالتيو ناي فيتشر دقخن بعل خن تبلا بعبي وكل نجر بعل خن ناي جزخونه ناي جلي خونه ناي جل خونه كله بعل خن حالفنت قابل عليه خن صعان مالتيو سينجل مانكو بهال كله سئل كاب عرا تفرنيش كاب ناي منغستي كتبلع نجر ايكونني اغلال لا يكونني سكسسفول سينجل مام دحر كتكون خنكن تاك قبر لكن بزي قديفكن بزي خسر حقت كلا لكن اي نحناس بقى سينجل مام كوين ناس إلنا بيزك سينجل مام نسئلن بقى خابنا منقص تقبلن بقى رفع إلن زوعلن دحر كتب لخن كن ناتكن مرجع خم انك تكون تخلاخن انا زبزلو عين سينجل مام كن سرح زلوا صبوق نابرا زلون عين سينجل مام تندحر كتكون ادليخن كن تايو ابرتع خمس راح يدليكن ناي امرو دلدلات مخان يدليكن ايموشنالي فاينانشالي فيزيكالي كله مالتي
ጠንኪርክን ክትረአያ ክትክላለክ ንመን እንደቅን ክትብላ ማለት እዩ ገሊ እንደቅ ንስቲር ለዋሳ ክትበቃምሻሎ ብዘይ ጠቅም ህይወተን ሰብ ሓዳር ኮይኑ ህይወተን ምስ ሲንግል ማማ ዘዋዳድር ኣለዋ እቲ ሰብኣየን እንድሕር ከምቲ ዝግባእ ዘይገይርለን ወይ ጽቡቕ ነገር እንድሕር ዘይገይርለን ገለስ ክባእሶ ዝሓስበል ብቐለጥ ተወሰበት ከናይ ተባእሶ ኣነ ከም ክብለክን ዝደሊ ሲንግል ማም ክትኮና ኢልክን ሲንግል ማም ጥዑም መሲልክን ብቐለጥ ጥጦ ሳክት ፈርዓራ ኢልክን ምስ ሰውእትክን ኣይትባእሳ ከም ክብለክን ዝደሊ ማለት እዩ ምክንያቱ ሲንግል ማም ምዃን ቀሊል ኣይኮነን ንድኹማት ጓል ደቂ ኣንስትዮ ኣይከውንን ሲንግል ማም ስለዚ እተን ሲንግል ማም ብርታዓት ትሪአን ኣማራፂ ስለዝሰናየን ዝብርታዓ ማለት እዩ ስለዚ ሓንቲ ግዜ እንድሕር ኣቲኻዮ ከዓ ከቢድ እዩ ኣነ ሓንቲ ክመኽረክን ዝደሊ እንታይ እዩ ሓደ ቆልዓ ሒዝክን ሲንግል ማም ኣይትኾና ፕሊዝ ኣነ ካብ ናተይ ኤክስፔሪንስ ወይ ካብቲ ናተይ ዝስምዐኒ ነገር ይዛረበክን ዘለኹ ማለት እዩ እንድሕር ሲንግል ማም ክትኮና ሕጂ ደለት ሰይ ሰብኣይ ክን ዝሃርመክን እንድሕር ኮይኑ ወይ ብጣዕሚ ኣቢስብ ዝኾነ ሰብኣይ እንድሕር ኣለክን ኮይኑ reasonable ዝኾነ ምኽንያት እንድሕር ኣለክን ኮይኑ ግዴታ እዩ ኣማራፂ የብልክንን ንዓኽን ናትክን ሴፍቲ ክትብላ ንደቅኽን ሴፍቲ ክትብላ ክትፋታሓ የማኽረክን ማለት እዩ እንተ ደኣ ዘየለ ብቐለጡ ጥቆስ ኢልካ ዘይጠቅም ክትሓስባሉ ጠቕላላ you really need to think about it guys ክትሓስባሉ ክትክእል ኣለክን ብዘይጠቅም ብናትክን ጽጋብ እንድሕር ትባእሶም ኣለኽን እንድሕር ከንክን ይነግረክን ኣለኹ ሎሚ ማለት እዩ እቲ ቀንዲ ምርጫ ጥዑይ ሰብኣይ እንድሕር ኣለካ ምስ ሰብኣይ ክትነብር እቲ ቀንዲ ማለት እዩ ንምንታይ ንናትካ ጠቕሚ ኢልካ ማለት እዩ ምክንያቱ እንድሕር በይንኻ ኮይንካ ኩሉ ባዕልኻ ኢኻ ማለት እዩ ፍቶት ጽላእ ባዕልኻ ኢኻ ኩሉ ማለት እዩ ሓደ ነገር ንኽነግረክን ሰብኣይ ምስ ሰበይቱ እንድሕር ተፋቲሑ ደቁ ንዕኡ ጓና እዮም እዚኣ ክትፈልጣ ክትክእል ኣለክን ማለት እዩ ከምቲ ንስኽን ትሪኦም ንደቅኽን ምስ ተፋታሕኽን ሰብኣይ ንደቁ ከምኡ ኣይሪኦምን እዩ ጓናይ ኮምፕሊትሊ ጓናይ እዩ ዝቕየር ማለት እዩ ስለዚ እዚ ክትፈልጣ ክትክእል ኣለክን እንድሕር ሓደ ቆልዓ ሒዝክን ክትፋትሓ ትሓስባ እንድሕር ኣለኽን ካልኣይ ቆልዓ ደጊምክን ተፋትሖኦም ምክንያቱ እንድሕር ሓደ ቆልዓ ሒዝካ ትፋትሓ እንድሕር ኣለኻ ካልኣይ ሰብኣይ ከተምፀሎም it's very hard ኣነ ክነግረኩም ካብቲ ናብራ ንላዕሊ ኸመን ከምኡ ክትሓስብ ከለኻ ዝመፀካ ከምኡ ክትሓስብ ከለኻ ተሓስቦ ነገራት ብጣዕሚ ከቢድ እዩ በዚ ሕጂ ግዜ ማለት እዩ ምክንያቱ you never know ንሰብኣይክን ፈቲሕክን ተምፅኦ ወዲ ተባዕታይ እንታይ ዓይነት ወዲ ተባዕታይ ምዃኑ you never know ስለዚ ካብ ሕማቅ ወዲ ተባዕታይ ኣምፂኽን ንደቅኽን ብደቂ ሰብ ብሰብኣይ ኣዲኦም ዝቕጥቀጡ ወይ ብሰብኣይ ኣዲኦም ኣቢስ ዝግበሩ ክነግረክን ተጸቂጥክን ክልተ ሰለስተ ቆልዓ ወሊድክን ካብ ሓደ ሰብኣይ ክኾነልክን ምክንያቱ ብድሕሪኡ ሰብኣይ ዝበሃል ኣይተጥምታን ማለት እዩ ብድሕሪኡ ዋላ ምስ ሰብኣይ ተኸድክን ስቕልክን ንፋን ዳ ኣምበር ንሓዳር ገለመልከ ዘይክስታይ ማለት እዩ ፕሊዝ ኣነ እዚኣ ክስታይ ከብለክን ደልየ ዘለኹ ማኽረክን ንኹላትክን ደቂ ኣንስትዮ ኣሕዋተይ ማለት እዩ ሓንቲ ቆልዓ ሒዝክን ኣይትፈላለያ ተደኣ ዘይኮነ ከቢድ ክኸውን ሂወትክን ማለት እዩ እንደቅኽን ትፈትዋ እንድሕር ኮንክን ብጣዕሚ ከቢድ ክኸውን ማለት እዩ ስለዚ ኣነ ዘማኽረክን እንታይን እንድሕር ክትፈትሖኦም ሓሲብክን ክልተ ቆልዓ ወይ ሰለስተ ቆልዓ ውለዳሎም ከከምናትክን ብዝሒ ውላት ትደልዮ ማለት ክልተ ኮይኑ ክልተ ሕጂ ነዚ ንምንታይ ዝጠቕመካ መሲልክን እንድሕር ካብ ሓደ ሰብኣይ ወሊድካዮም ቶም ደቅኻ ሓደ ደቂ ሓደ ሰብኣይ ይኾነልካ ካልኣይ ከዓ እንድሕር ሓደ ቆልዓ ጥራሕ ኣለካ ኮይኑ ምዃን ንእሽተይ እንድሕር ኮንካ ግድን ኢኻ ሰብኣይ ከተምፅሓከ እቲ ተምፅእ ሰብኣይ ናትካ ንዓኻ ጥራሕ ኮንካ ክትሓስብ ዘለካ ንውላደይከ ከመይ እቲ ሰብኣይ ጽባሕ ንግሆሲ ኣነስ ዝኾነ ነገር ኣጋጢምኒ እቲ ሰብኣይ ዘምፅኦስ ኣሚነስ ምስ ደቀይ ይገድፈዶ ኣብ ገዛ ኣሚነ ንዕኡሲ ንስራሕ ክኸይድ ይኽእል ዶ ኢልክን ክትሓስባ ክትክእል ኣለክን ማለት እዩ ምክንያቱ ወዲ ኩሉ ግዜ ወዲ እንታይ እዩ መሲልክን ወዲ በቃ I don't know how to explain it ከቢድ anyway ከቢድ እዩ ማለት እዩ ስለዚ እዚኣ ክትርስዓ የብልክንን እዚ ሓንጎልክን ከዓ ስትሮንግ ክትኮን ኣለክን ኩሉ ዝመፀክን ሽግራት ኣነስ በቃ ካብዚ ኣቢስብ ዝኾነ ሰብኣይ ሕጂ ዘለንስ በቃ ባዕለይ ክጋፈጦ ባዕለይ ንሽግራተይ በቃ ኩሉ ተጋፊጥ መንባር ይሕሸን እንድሕር ኢልክን ግን go ahead ምክንያቱ ጽቡቕ ወግ ጎኒ እውን ኣለዎ ሲንግል ኮይንካ መንባር ማለት እዩ ትሕማቅ ጎኒ ጥራሕ ትሕማቅ ጎኒ ነጊረክን እቲ ጽቡቕ ጎኒ ከዓ ሕጂ ክነግረክን እየ ማለት እዩ ኣነ ካብቲ ሲንግል ማም ዝኾን ኩሉ ደስ ዝብለኒ ሂወተይ እንታይ ናጽነት እዩ ንዓይ ማለት እዩ ብጣዕሚ ናጽነት ዝፈቱ
كبلكنسي بكل نجار ناتنت أب جنزب ناتنت علني أب هيوتي ناتنت علني دلاي كوسن تدري دلاي جبر جنزبي بعلي ناتنت علني إن جنرال تدري دك استدلي بتعمي ناتنت يسفوتو أنا اللي كله بتعمي فريدم كفوتو معتي أنا مالتي سلازي تي كاب هيوتي دس بلن نجار تتصبق نجار نتاي حجيناتي فريدمو دس بلني مسقالي سلام جيرنا سلام بدعم يسفوت أنا بقى peace جيرنا أبزوعلنا وعلنا مسقالي نفتا peaceful زخانة هيوتنا نفتا peaceful زخانة جزانا خن ملس كلنا this is بلني imagine جن toxic سو أتزهلون نيرو جزاك متخلقو جزاي متسألخو هيوتي متسألخو كل جزء إندالمونكم نبركو خاب سبعي مالتي جنزب ديو ولا جلديو كل جزء بتحت تقصر فلاي تعي تخويني كون كنزلخ توكسيك تخويني زولا كنزلخ سلازي أنا حق زرابة I love my life كنقرأكن أنا حق زرابة بدحر هجي وانت مليسنا وحدار زاعت ولو نجرون يبل يلني ليز حسب من البعض أملخ بك أنا عايز لك بك مستعلب بيز خيد ودسب تزي كينو I am so happy مخنياتو إلى كني سقيلكم كنا بزبط حيل كني كندي شجر حالي في خمس خبلا كن كله كندي شجر حالي في مالتي سلازي نسخن كان عقن كحج لو ما عند زم مخركن كمتي أنا زحالفكو شجرات حالفكن أبزن دحرك تبز حاب بقي خنجن كتعوه تاي خنا مجرى الشو مالتي تدا زي اللي شجر زي الأمورون دحر لكن emotional بزي intelligent دحر زي كن حريق كن بدقة كل نجر تبالاشي كن حريق كن دخيم كن متخن أبجس كن في الشيطان دكان إن حركة رياض زي تقلقون كن نعخنا يكونني بلكن الله مهنياتو نحنا كم سيقل مامات متن تايو مبزحتنا اتناتنا كبير نجر ندقنا خنا رأي أين خلنا حج سلازي نسخن كأ انتايو زي حج زرقة كا emotionally intelligent كتكون أخذ كلا ألكن مالتي مخنياتو قالي أنا لو أكن مدك أن ملو معلتي شجرن كبخيازو على تناتن إيموشن كريازو على اندحر كم زعينة اندحر تخوانا خنكن ويد بك أن شيء نجر كتفتحة زخوانا بك الشجر سي كتفتحة زي تخيل اندحر تعص أصفا زي تخيل اندحر كينكن ويزخوانا بلان اندحر زي بالكم كينو حراي تفاتيح خنس حراي تاي بلان كن بلان عابي بلان اندحر زي بالكم كينو وي بك أدم مفتاح خنسي انتاي بلان كن انتاي purpose ناتكن كتفلت أخذ كلا لكن مالتي اندحر اتيت زود وطين كنو ازلخنو purpose كافت زلخنو حادار اندحر زي بلص كوينو مليسو زخف اندحر كوينو اي تفاتح ياخلك نزخل مالتي مخنياتو نسخن تفاتيحن ندقخن صبوق سلازي كون نسخن كتكلون كتصرؤم ندقخن سلازي تخلا ولا حنت علامه خوني ولا حنت راي خوني ولا حنت حلم خوني اندحر زي بالكم كوينو سقيلكنا تحت سبايكن اندا تدوغركن اندي تبلكن نبرا ياخلك نزخل مالتي مخنياتو it's not gonna be easy it's difficult نزي يخلي نزخ بنت سخلي نسخير حفتي زخالكيو أنا خلي زلخو حماقيو زلو هيوتي بتعم حماقي زلو يساقيني زلو حماق نابرا حداري زلو تبلي تقولك go ahead أنا ون بتعمي more than happy حق زكن خلي حتى لي بإنستغرام حق زكن خلي أنت ده أزي اللي بقولوا تفتحوا من الحر على خنكم كين كن قال لي لا يكونني بلكن على خصت إلكن حدار كن قبرة بزيت أكم سئلك حشوية فتح عند الحر على خنكم بزي هو حنت الريزن مالتيو سلازي إزي أتمثل ناتي مالتيو thank you so much for listening حدش تخونكم سبسكرايب قبروا زخوني حتى كنزارة ولوي كم مخرج كنت تري عند حلال لخن كن كأب إنستغرام voice message سدد علي بليز ناتي إنستغرام هيري بلسدي زبل message هاي هيري خنزارة بكدلينا نيرنا حتى كدلينا نيرنا أي تبلاني مخنياتو بيزي سلا زخونكو تكتب له زل لكن دايركت بلو أنا أبز متسيخا مسحواتنا مسكولاتنا خوينا discuss نقرر له thank you so much again bye bye